انا ندافع على رغيس. هم سبوه وعايروه في واحد ال live، طلع معاهم بدا يقولوا له كدا من عشت فيها البزاق، عشوا فيها يهبطوا فيه. علاش ديروا له هكا؟ رغيس واش دار لكم؟ رغيس راهو غير يدير في الاخر في الكوميديا، oui، هذيك داخله في التمهبيل وفي normal ممثل. دوك خلاص. فرح شوفوا فيه 4 K 5 K bien. يا رغيس تكالما شويه. والله يا رغيس، والله انا نعطيك كلمة وسمعني، parce que انت ماشي تاع هضره، ماشي تاع واحد يكلاشيك ولا، parce que خلاص شغل ça y est. كي تهضروا رجال الدين وكلام ربي، وش قال ربي والنبي خلوه à part، ما تدخلوك مشات في الحكايات. طلع معاك زكي كاتالونيا وليت تقول له انت يا الشيخ وحطوك وهذوك الشيوخه واش داروا لك؟ شغل واش حبيت تحسنا بلي داروا به طريق الشيوخه؟ mais وش بيك انت؟ ماشي normal في عقلك خويا العزيز. على بالك والله من داك تدوخني على بالك. بصح معليش معليش. لاكوز لابس كاسكيت قاعد معك زوج شيوخ.